بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. شلونكم متابعيني؟ عساكم صحة وسلامة وخير، ربي يسعدكم ويحفظكم. مشوار سريع، لطيف جميل، باللحظة الأخيرة يعني وقت ما صار عندي. سأقول مرتضى على طول ما عنديش وقت. اي والله ما عندي وقت، مشغولة، مشاغيلي كثيرة. والحاصل طلعنا قبل صلاة المغرب أو قبل المغربية، طلعت للشورجة لأن عندي بعض الشغلات مال زكريا ما جايبتهن. فعلى فرغة أبو مرتضى اجى علينا قال لي حضري نفسك. شقيت العباية وملبست بسرعة بسرعة وجيت إلى الشورجة. سوينا جولة حلوة وحبيت أشوفكم إياها. طبعا شبعوا على الذوق مالتهم. تسلم. هذه ما حاكلها، صايمة لها ورا فطور بس ما لا. ال social media كله يمه. زكريا ما تصير وما يحلى السفرة مالته إذا مو الدولمة. حشوة سويتها هنا الباجلة والفلفل دارة وهاي السلقات الحلوات، وهنا بصل مع ما أدري واضح لكم، بصل والباذنجان والشجر. يلا خلينا نبلش على بركة رب العالمين. أنا هواي مسويت لكم دولمة وهذا ما أشوفكم عملية اللف، بس أقول لكم إنه زكريا لازم دولمة. يلا ونبلش على بركة رب العالمين. وتمت المهمة بنجاح. هاي السلك البقى خليته لي فوق، هاي في فلاياتي سرعة أخليهن بالثلاجة عمود باكر نطبخها. ينعاد علينا وعليكم بالصحة والسلامة وتحقيق الأماني. يوم زكريا عندي يوم مميز كلش، يعني شنو عندي مشاغيل وهذا، أتوكل على رب العالمين وأقوم أسوي وأحضر. هالسنة ما كان عندي أي تحضيرات جديدة، وإنما مال العام الفخارات، بس أخذت فخارتين الجماعة، يعني أخذتها للنذر. تحضيرات بسيطة حلوة. كانت عندي لمة صديقات وياي باليوم هالسنة، هاي أول مرة. والدولمة زينة، هاي الدولمة وهنا تمن أبيض بزل، وهنا شعرية يعني الحشوة، وهاي حبشكلات المقبلات والطرشي والدجاج بقلاية شوية نشغل عليه. ما بينا شي. هاي سفرتنا، الحمد لله والشكر، ربي يديم علينا هالنعمة ويحفظها من الزوال. كانت لمة حبايب، الحمد لله والشكر. بيض يعني قدمت اللي أقدر أقدمه لهم. يا ربي العالمين، إن شاء الله السنة الجاية أشوف هواي من التعليقات يقولون أم مرتضى طلبنا مراد من صينيتك، ورب العالمين بركة نبي الله زكريا انطانا مرادنا. يا زكريا عودي علي كل سنة وكل عام أنصب صينية إن شاء الله. مع ألف سلامة حبايبي.